السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير واحوالكم جيده كيف ما العاده. اليوم جيت بوحده من الفقرات اللي غادي نبداها معكم ان شاء الله بخصوص الحياه هنا في بريطانيا، وبالاخص للناس اللي كيجيو بالسباوس فيزا، باش نعطيكم نصيحه في الدومين اللي انا كنعرف والحاجه اللي انا دوزتها عن تجربه. دونك اول فقره اليوم غادا ان شاء الله غادا نبدا لكم في هذا الفيديو. هذه هي الفقره ديال الاي اتش اس. فيكم كاين الان اتش اس وكاين الاي اتش اس. الان اتش اس هي الناشونال هيلث سيرشارج، وكتكون خاصه بالناس، يعني كيف كنقولوا الناشونال يعني بالناس اللي سيتيزن اللي مقيمين هنايا وعندهم الجنسيه، يعني كيستافدوا من قطاع الصحه والخدمات الصحيه كلها فري، من غير ان عندهم البريسكريبشنز، يعني شنو كنسميهم بالعربيه، كيكون لوردونونس اللي كيكون الوصفه الطبيه اللي كيكون كاتب لك الطبيب، هذه كتخلص بعض الادويه ضروري كتخلصهم، قليل الادويه اللي كيكون عندهم للاعفاء. هذا من جهه. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم الاميغريشن، يعني كيكونوا جايين سبوز فيزا، جايين او بارتنر ولا شي حاجه بحال هكا، كيكون عندهم الاي اتش اس كيخلصوها مع لو دوسيي مع لابليكاسيون ديالهم ديال الفيزا. فاش كيجيو هنايا مثلا كانت عندهم فيزا ديال عامين ونصف ولا ديال 5 سنين ولا ديال 10 سنين، كيكونوا مخلصين هذيك الاي اتش اس ديالهم اللي كتسمى الاميغريشن هيلث سيرشارج. هذيك الاميغريشن هيلث سيرشارج كيكون عندك واحد الرقم، الرقم كتكون نتايا ديجا فاش خلصتي لابليكاسيون ديالك ديال الفيزا وتقبلت ليك. اون فوا كتجي لهنايا كيكون عندك داك الاسبوع الاول او الاسبوعين الاولين خاصك تمشي تاخذ الاي دي ديالك من لابوست، من البوست اوفيس، يعني الناس تاع الهوم اوفيس كيصيفطوا لك الاي دي ديالك البوست اوفيس. كتمشي باش كتقدم لهم واحد الورقه كتكون كتعطاتك مع الباسبورت في الاول فاش كنتي في المغرب. دونك اون فوا كتجي كتعطيها ليهم، كيعطيوك هذاك البي ار بي اللي كيتسمى البي ار بي، ولا الا جينا بغينا نشرحوه بمعنى هي لا كارت سيجور. الكارت سيجور ديالك اللي فيها الاقامه ديالك، واش عامين ونص ولا ديال 10 سنين ولا شحال المده اللي عندك فيها. هذيك البي ار بي لو طون اللي كتاخذها، يعني خاصك من بعد بروف ديال ادريس انك هاد لادريس هي هذه اللي جيتي نتا وليتي كتسكن فيها. كتاخذ ديك البروف دادريس من عند السيتي كونسل، يعني الزوج ديالك او الزوجه ديالك كيمشيو للسيتي كونسل كيطلبوا انهم يعطيوهم اون فاكتور ديال الكونسل تاكس، ويكون فيها لو نون ديالك، يكون فيها الاسم ديالك داخل مع الزوجه ديالك ولا مع الزوج ديالك، بانها راه بروف بانك راه كتسكن وليتي كتسكن في هاد العنوان، يعني اللي انت وليتي كتسكن فيه. مين كتعطيكم السيتي كونسل، يعني المجلس المدينه اللي كتكونوا ساكنين فيه، هي كتسمى هي المقاطعه الكبيره اللي تابعه للمدينه ديالكم، كيعطيوكم هذيك لادريس، ديك لا لتر اللي فيها لادريس ديالكم بان يتبع فيها سميتكم، وديك لادريس بان اثبات، كتديوها كتسجلوا في الجي بي. الجي بي هو جنرال براكتيس، اللي كيكون مثلا نقدروا نقولوا بحال سبيطار الحمى في المغرب. كاينين هنايا كل مثلا نقولوا جي بي جنرال براكتيس تابعين لي مثلا واحد لي 3 زون، مثلا 4 تاع الحومات، 4 لي كارتيه ولا 5 ولا اكثر، على حسب مدينه كبيره ولا صغيره، وعلى حسب كل مدينه شحال فيها ديال جنرال براكتيس. هذا من جهه. دونك خاصك انت تسجل في اللي كيكون تابع للحومه مثلا ديالك، كتمشي كتسجل فيه. كيطلبوا منك الاي دي ديالك، يعني هذاك البي ار بي، وكيطلبوا منك يعني شهاده السكنه، يعني البروف ديال لادريس، يعني اثبات بانك كتسكن في هذه المنطقه مثلا، وكتسجل معاهم صافي. وهادو بعدا يعني الحوايج الاساسيين، يعني ضروري تمشي تاخذ البي ار بي ديالك، حيت ضروري تكون عندك لاكارت سيجور، يكون عندك واحد لاكارت اللي هي اللي تقضي بها بزاف الشغل. ثاني حاجه هي لادريس، قلنا لادريس خاصك تسجل في سيتي كونسل في الكونسل تاكس، تسجل بان هذيك هي لادريس ديالك باش يعطوك بروف. ومنها من بعد منها كتمشي كتسجل في الجي بي، يعني باش انك تستافد من الصحه، كتستافد انك لمرتي كتعيط للطبيب ديالك، ها شنو عندي وشنو عندي، باش تاخذ رونديفو باش يتبعوا معاك. وفي حاله كتكون الحاجه مثلا خاصك سكانير، خاصك شي حاجه اللي كثيره، كيصيفطوك للسبيطار الكبير، يعني ماشي تجي تصيفط شي سبيطار كبير، صوب بعض الحالات اللي كيكون تقدر الله يحضر الله كانت حاله مستعجله وكانت شي حاجه اللي خطيره، راه نيشان كتمشي للمستعجلات. anyway دونك هادو ثلاثه الحوايج. زيد عليهم انك هذيك الورقه ديال لادريس كتمكنك ان كذلك انك تحل كونط بانكير في لا بنك، يعني لا بنك يطلبوا منك عطينا العنوان ديالك، عطينا الاي دي ديالك. دونك بسهوله خاص ضروري يكون عندك العنوان باش تحل كونط بانكير في لا بنك. هذا من جهه. ورابع حاجه او كنظن خامس حاجه ما عقلتش، انك خاصك دوموندي ناشونال انشورنس نمبر،
هو كيتسمى NIN National Insurance Number. هذا National Insurance Number بحال هو واحد الرقم تأمين اللي كيتستعملوا فاش كتبغي تقلب على خدمه. يعني فاش غادي تخدم اي شركه غادي تمشي ليها غادي يطلبوا منك الناشونال انشورنس نمبر ديالك. هذاك الناشونال انشورنس نمبر كتاخذو سوا كتعيط في التليفون، كاين الرقم الخاص ديالو في الموقع ديال gov.uk. دونك هذا الموقع هذا ديال gov.uk فيه جميع المعلومات اللي خاصك اللي بغيتيها وخاصك تلقاها في هذه البلاد هذه. داكشي اكزاكت تلكيلي شنو الورق اللي يخصك، شنو لي زيتاب اللي غادي يخصوك، ما كيزيدو ما كينقصو، كلشي واضح. تلفتي حتى تلفتي سير غير هذا الموقع هذا وغادي تلقى فيه كلشي. دونك كتدوموندي هذاك الناشونال انشورنس نمبر، سواء كتعيط لهم في التليفون وكتاخذ رونديفو وكتاخذو من عندهم باش كيصايبوا لك داك الرقم، كتخلص عليه باش يولي عندك هذاك الرقم، سواء انك كتصيفط لهم كتعمر الفورمولير غير في لابوست وكتصيفطوا لهم وكتسنى انهم هما يتصلوا بك باش كتاخذ رونديفو كذلك معاهم. هذاك ناشونال انشورنس نمبر نهار كيصيفطوه لك على شكل اون لتر كتكون مكتوبه فيها جوب سنتر، يعني كاين لو سونتر هنايا ديال الخدمه اللي كيكون مسؤول عليه. دونك هنايا كيكون الناشونال انشورنس نمبر. هذا الناشونال انشورنس نمبر يعني ضروري خاصك تحافظ عليه كل شيء، حيت غادي تحتاجو بزاف باش كيعرفوا شحال من خدمه خدمتي، كيعرفوا شحال كنتي كتشد، شحال تاع المده، واش بارت تايم ولا كنتي كتخدم النهار كامل ولا غير بعض الساعات. يعني هاد ناشونال انشورنس نمبر واش كنتي كتخلص لي طاكس ديالك ولا لا كينفع، يعني كيبقى عندك بحال واحد لا تراسابيليتي تابعه في الدوسي ديالك. دونك هذا من جهه. دونك هادو هما لي زيتاب المهمين اللي قلت لكم، انك خاصك تجي تسجل عند الطبيب، تاخذ الاي دي ديالك الاول، تسجل، تاخذ لادريس، من عند لادريس تسجل عند الطبيب، ومن عند الطبيب تاخذ هاد ناشونال انشورنس نمبر. ديك الساعه بسم الله، ديك الساعه بغيتي يا لالا ولا سيدي بغيتو تقراو غادي تمشيو تسجلوا تقراو، بغيتو انكم تقراو اللغه هي الاولى خذوا اللغه هي الاولى، بغيتو انكم تخدموا غتبقاو تقلبوا على خدمه تصايبوا لو سي في ديالكم ولا تمشيو تعيطوا للجوب سنتر هو يقلب لكم على خدمه، وكتبداو في المسيره ديالكم كيلكو سوا هاد المسيره اللي نتوما. وغنطرق لواحد الفقره اخرى، هي انك فاش كتكون كتقلب على خدمه، فين غادي تقلب على خدمه؟ كاينين العديد من المواقع الالكترونيه اللي كتسهل هاد العمل هذا، اللي هما منهم انديد يو كي، ريد يو كي، سي في لايبراري، والعديد من المواقع. انا غادي نخلي لكم الاسماء ديال هاد المواقع هادو على الشاشه اللي تقدروا انكم تدخلوا ليهم تحطوا فيهم السي في ديالكم، كتعمروا حتى المعلومات ديالكم، كتكوشيو شنو هما انواع ديال العمل اللي بغيتو، شنو هي ليكسبيريونس اللي ديجا عندكم، او شنو هو المجال اللي كتفهموا فيه اكثر واللي عندكم فيه كفاءات دي كومبيتونس صافي. وكديروا لي نوتيفيكاسيون، كديروا ايميل وكيبقاو يجيكم اقتراحات ديال العمل. بعض المرات يقدروا يتصلوا بكم في حاله حطيتوا السي في ديالكم، بعض المرات كيتصلوا بكم لي زاجونس اللي كيكونوا مخصصين بالتوظيف، راهم موجودين بزاف، غادي يتصلوا بكم في حاله انهم عجبهم البروفيل ديالكم وبغاوكم مثلا لواحد لونتروتيان لشي خدمه معينه. هذا من جهه. كاين الحل العاوتاني الساهل اللي هو جوب سنتر اللي تقدروا تمشيو تسجلوا فيه، اللي كيكون تابع، اللي كيكون كل مدينه فيها جوب سنتر اللي كتمشيو ليه كتاخذوا رونديفو فيه كتسجلوا فيه، كذلك كيديروا لكم دي زونتروتيان واللي كيعيطوا لكم كيشوفوا لكم العديد من الخدمات اللي كيتوافقوا مع البروفيل ديالكم كذلك. دونك هذا من جهه. وكاين عاوتاني الناس اللي كتعرفوهم المعارف ديالكم اللي يقدروا يقلبوا لكم على خدمه. كاينين كذلك بالنسبه الا بغيتي تقرا كاينين لي كوليج بزاف، الكوليج فين مشيتي كاين الكوليج كاين اليونيفرسيتي. دونك كيبقى نتا على حسب المستوى ديالك الدراسي اللي جيتي به وعلى حسب شنو الحاجه اللي باقا ناقصك. مثلا كاينه واحد لورغانيزاسيون هنايا راه ديجا كنت حطيتها اللي هي ناغيك كيديروا ليكيفالونس لي ديبلوم ديالك. مثلا انت جايب ديبلوم مثلا من المغرب فيه مثلا لا ليسونس، كيعطيوك هذيك لا ليسونس ديالك انت شنو ساويه هنايا في يوكي، اش من ليفل، اش من شحال الجراد ديالك، يعني هذيك الجراد اش من جراد في هذاك الليفل اللي عندك وشنو باقي خاصك. مثلا عندك جي سي اس او مثلا ديال المات، ومثلا خاصك ديال الانجليش. دونك في هذه الحاله هذه خاصك تمشي تقرا الانجليش تاخذ فيها اتليست ليفل 1 ولا ليفل 2. كان خاصك مثلا جي سي اس او مات از ويل، دونك خاصك تمشي تخدم على المات ديالك تقرا شويه المات. كاينين بزاف لي كوليج اللي كيوفروا لك هذا الشيء كتقرا فيهم. كاين بعض المرات الا ما كانش عندك
الماده باش انك تخلص وتقرا هاد الكورسز هادو. تقدر كاينين فري كورسز، كاينين مثلا الكمبيوتر الاي تي، داكشي ديال الانفورماتيك والتكنولوجي كتقدر انك تستافد من الفري كورسز. كاينين عاوتاني دي سونتر، احسن كيكون دي سونتر اللي كيقدروا انك تقرا فيهم لا لونغ وتقراها فيهم يعني بتسهيلات، وتقراها فيهم فابور، غير هو كيكون السيستم شويه مختلف، وكيكونوا حتى الناس مختلفين، يعني مخلط داكشي مقارنه مثلا لقيتيها في الكوليج. كذلك عاوتاني تقدر تستافد مثلا، كاينين بعض المراكز عاوتاني بحال مثلا الكنائس كيقروا فيهم الانجليزيه. دونك كيبقى على حسب انت واش غادا تبغي انك تسجل مثلا في الكنائس، واللي هي الحاجه اللي طبيعيه لانك تستافد. الناس جايين بوغيه التعليم ماشي بوغيه باش انهم يبدلوا لك الدين ديالك ولا داك المعتقدات ديالك، شي حاجه اللي خاطئه. دونك كتستافد بالعكس، كتانتيغرا مع الناس، كتولي كتلقى الناس من ثقافات اخرين، كتزعم انك كتهضر بالانجليزيه واخا الاخطاء كدير فيها اخطاء كما يعني ما كاينش شي حد اللي غادي يضحك منك او ينقص منك، بالعكس كتزيد كتعلم. وهذاك الاحتكاك اليومي اللي غادي يكون عندك مع الناس من لغه اجنبيه ثانيه هو اللي كيخليك انك تتعلم. دونك هذه اشاره فقط لهذه الفقره هذه. ان شاء الله نشوفكم فيديو اخر نشرح لكم حاجات اخرين، ولا كنتو شي حاجه احتاجيتوها خليوها لي في التعاليق لتحت باش نقراها ونهضر لكم عليها. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، يكون خفيف ظريف وما هضرتش فيه بزاف، انا عارفه راسي كنهضر بزاف. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله، في امان الله.